بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي الطلاب، عزيزي الطالبات، سأتكلم في هذه المحاضرة عن الباسز. الباسز اللي هي بتشمل لنا أيضا الجانب الآخر، وهي الإكسبنشن باسز أو الإكسبنشن سلوتس الموجودة على المذر بورد. سنتكلم عليها إن شاء الله بالتفصيل. طبعا عندنا أنواع كثيرة للباسز موجودة، من بعضها استخدمت وبعضها قد انقرض وبعضها ما زال مستخدم حاليا، ومن اللي نعتبرها من المودرن باسز او الاكسبنشن سلوتس. من القديمه اللي هي اندستري ستاندرد اركتكتشر ايزا طبعا، وهذا استخدم وكان 16 بت، وايضا الامتداد له اللي هو اكستندد اندستري ستاندرد اركتكتشر، وكان عباره عن الاول كان 8 بت والثاني 16 بت. ثم هذا طبعا انقرض حاليا، هذا من الماذر بوردات تقريبا من البنتيوم 2. ثم البريفرال كومبوننتس انتركونكشنز اللي هو البي سي اي، وهذا يعتبر الجنرال باسز اللي يستخدم لمعظم الكروت او الكارد، سواء كان نتورك او فيديو او اي نوع من انواع الكروت المستخدمه في الكمبيوتر الخاصه بالانبوت اوتبوت ديفايسز. وعبارة عن نوعين طبعا، وهو البي سي اي 1 والبي سي اي 2، وطبعا سرعته يعتبر ضعف سرعة الايزا المحسن. ثم أتى بعده الخاص بالاكسلريتد جرافيك بوردز وبروسيسنج يسمى، وهذا خاص بالفيديو، وهذا طبعا سرعته تكون ضعف البي سي اي ب4 مرات، وعبارة عن الباث حقه والعرض بيكون عبارة عن 64 بت. زي ما نشوف هنا هذا البي سي اي، هذه الباسز اللي هي كل اكسبنشن سلوت البي سي اي، وايضا طبعا اضافه الى ذلك وجود اللي هو الخاص بالفيديو الاي جي بي. هذه الانواع الباسز الموجوده على المذر بوردات اللي هي من بنتيوم 3 فما فوق. طبعا بالنسبه للباسز تعتبر اي اكسبنشن سلوت او هيتضمن على مجموعه باسز، بعضها قد تكون النوع القديم تمام، تكون يعني شيرد للكل، communication board broadcast to all on the bus، يعني بيكون البيانات فيها اول ترسل مثلا التحكم، ثم ترسل بعدها العناوين وبعدين البيانات على نفس الباص، وهذا نسميه شيرد باص. والنوع اللي هو المقسم اللي بيكون اللي هو يعتبر اكثر تنظيما، وبيتكون من 3 انواع من الباسز او الخطوط، اللي هي خطوط العناوين وخطوط الادرس وخطوط ايضا البيانات. وهذا طبعا عباره عن information based communicate اللي بتكون تحدد الموقع اللي بترسله البيانات او بتاخذ منه البيانات، وايضا البيانات ايضا اللي بترسلها. اضافه الى ذلك النوع الثالث، وهي اللي هي ترتبط بالتحكم، وبتكون هذه التحكمات ممكن اي امر من اوامر التحكم الاخرى المستخدمه في الكمبيوتر. هذا طبعا شكل الاورجنايزد باسز، وبيكون في محدد الآن ارتباط بين المكونات الكمبيوتر اللي هي خطوط التحكم، خطوط العناوين، وخطوط البيانات، والمكونات الكمبيوتر اللي هي الرئيسية هنا معنا موجودة. طبعا بالنسبة لأهمية الداتا باس، هي تعتبر ممكن من خلالها تحدد بعض الأشياء. بتحمل لنا البيانات طبعا من الذاكرة إلى المعالج أو الكمبيوتر، أو المعالج بشكل، أو من المعالج إلى الذاكرة. ممكن تكون هذه البيانات عادية أو ممكن تكون أوامر. أيضا مهمة هذه الداتا باس اللي هي تحديد البرفورمانس، فتحدد لنا البرفورمانس. كل ما كانت عريضة كل ما كانت أكثر عرضا، كل ما كانت أكثر كفاءة. فطبعا معظمها الآن بتكون أكثر من 64 أو تصل ل 64 في البروسيسورات القديمة، وفي
في الحديثة بتصل إلى أكثر من 64. بالنسبة للأدرس باص، الأدرس باص طبعا من الأدرسز المهمة أيضا، واللي من خلالها المعالج يرسل العناوين المراد إرسال البيانات لها أو أخذ البيانات منها. وطبعا هذا من الأشياء التي يرسلها المعالج، ويحدد زي ما قلنا الهدف أو المصدر للبيانات. وطبعا من خلاله ممكن سواء كانت هذه البيانات أوامر أو بيانات عادية. طبعا يحدد هذا الويت أو عرض العناوين، بيحدد لنا أقصى حجم للذاكرة الذي يمكن يستوعبها الكمبيوتر. طبعا وهذا الأقصى حد طبعا لم يستخدم بشكل رسمي في التكنولوجيا بشكل واقعي، لكنه كان بشكل يعني نظري، لكن بالواقع بيكون أقل بكثير أحجام الذاكرة التي مرتبطة بالكمبيوترات. لكن هو بالحقيقة يحدد أقصى حجم ممكن نستخدمه على هذا الكمبيوتر. طبعا أخذنا بعض الإكزامبلز في بعض المحاضرات السابقة. نشوف مثلا إذا كان عرض المعالج يعني عرض البيانات، عرض العناوين 16 بت، كم بيكون أكبر سعة للذاكرة؟ بيكون عبارة عن 216، واللي بيعطينا كم؟ اللي بيعطينا 64 كيلو بايت. 64 كيلو بايت بالنسبة لليش؟ لحجم الذاكرة أو أقصى حجم للذاكرة. طيب الكنترول باسز طبعا هي الخطوط او السيجنالز الاخرى الموجوده في الباسز. طبعا تتضمن اشياء كثيره، من ضمنها خطوط الكنترول، وايضا التايمينج انفورميشن اللي محدده، من ضمنها خطوط القراءه والكتابه، اللي خط القراءه والكتابه المرسل، الامر التحكم من المرسل من المعالج، او المرسل من الديفايسز اللي هي الانتربت ريكويست، طلب المقاطعه، او ايضا الاشارات الساعه اللي هي ترسل ايضا من المعالج. طبعا بالنسبه للسيجنالينج هي عباره عن بيانات من خلالها نحدد ايش الاشياء التي نحتاجها من الباسز، او ايش الاشياء اللي ممكن نستخدمها في هذا الباسز. سيجنالز طبعا بتكون تعبر عن قيم 0 فولتج او 1 يعني 0 فولتج او 5 فولت، اللي هي بتعتبر على مستويين. هتكون 0 فولت اللي هي 5 0 لوجيك، وال5 فولت اللي هي عباره 1 لوجيك. طيب بالنسبة للتغيرات تحدث طبعا هنا السيجنالز هذه ممكن تكون مفعلة في حالة الواحد، أو ممكن تكون طبعا فعالة في حالة الزيرو، يعتمد على نوع السيجنال الذي بنستخدمه. طبعا هنا طبعا يتجنب الواحد في هذه المرحلة اللي هي هذا الجزء، هو نتجنب القراءة أو الكتابة في هذا الجزء، وإنما تكون في القراءة والكتابة والعملية اللي يقوم بها المعالج هتكون ضمن في حالة الاستقرار، سواء الاستقرار في الزيرو أو الاستقرار في الواحد. طبعا في عندنا اللي نسميها الرايسنج ايدج، اللي هي الحافة اللي هي الصاعدة، وأيضا الحافة الهابطة. فيكون طبعا هنا ممكن تكون حالة اللي عندها تبدأ حالة القراءة، أو تبدأ إذا كان في الزيرو حالة الكتابة. وأيضا الحالة اللي هي الانفينيت تايم elapsing اللي هي بيتم فيها العملية نفسها. طبعا بالنسبة للعناوين أو العناوين ممكن يكون عبارة عن مجموعة 16 بت العنوان، ممكن يكون أكثر من ذلك 20 أو 24 عناوين. وطبعا هذه بتكون مكونة من الواحد والزيرو اللي هي تكون لنا العنوان بشكل عام، وهذا بيكون بالشكل هذا المعبر عن الزيرو والوانز الخاصة للعناوين. طبعا على اعتبار انه القيمه اللي هي لا تحدد عنوان، بتكون هنا القيمه الوسطيه اللي هي بين الواحد والزيرو، هذه اللي نعتبرها هاي برضه في نفس الوقت، تكون كلها واحدات، بتكون هي ممثله عدم وجود اي عنوان في هذه الحاله.
طيب بعض ايضا الاوامر التحكم المشهوره اللي هي موجوده والشائعه زي الريسيت، وهذه طبعا اللي عمليه اغلاق الكمبيوتر بشكل عام، يعني اعاده تشغيل الجهاز بشكل عام، فتفرض على كل المكونات بحيث انها تصفر من جديد او تعيد تشغيل الجهاز من جديد ويعمل ستارت اب من جديد. والكلوك اللي هو يستخدم خاصه بالسينكرونايز كوميونيكيشن. اضافه الى ذلك الديستنيشن انديكيتورز، وهذا يحدد هل انت تشتي المعالج يطلب الذاكره ام الانبوت اوتبوت ديفايسز. والاكنولوجمنت سيجنال هذا طبعا ياتي من الديفايسز التي تستقبل البيانات، وخاصه في حاله الاسينكرونايز باسز، ونعتبرها اللي هي عمليه الهاند شيكينج، بحيث انه يبين او يدل هذا السيجنال على ان المستقبل للبيانات قد وصلته هذه البيانات. الانتربتس وهي طلب المقاطعات طبعا من الديفايسز، الانبوت اوتبوت ديفايسز، وهذا احد الكنترولز الخاصه بادوات الدخل والخارج. والاربيتريشن وهي التحكمات الخاصه بالباسز والتي تعمل على تنظيم البيانات بين هذه الباسز وتعطي الاولويه للباسز. طبعا هناك بروتوكولات لهذه الباسز، سواء كانت في حالة عملية القراءة أو عملية الكتابة. هنشوف هنا مثال على ذلك اللي هي عملية القراءة البيانات من الذاكرة. نشوف إيش البروتوكول اللي يتم فيها عملية القراءة والخطوات اللي يتم فيها عملية القراءة. هنلاحظ إنه هنا أول حاجة لازم إنه المعالج يضع الأدرس في الباص، وايضا الذاكره تاخذ يعطي ايضا المؤشر للذاكره انه هذا البيانات انه نرسلها او العنوان هذا موجود في الذاكره. ثم بعد ذلك طبعا الذاكره تستقبل هذا العنوان اللي تشتي منه والسيجنال، وتبدا عمليه التحضير لقراءه البيانات ووضعها على الناقل. ثم يقوم المعالج بعدها الذي ينتظر طبعا فتره انه يتعامل، اذا كان في حاله انتظار تعامله مع الميموري حيكون طبعا ابطا نوعا ما الرام. ثم بعد ذلك يبدا في قراءه هذه البيانات من الباسز ويستقبلها في احد سجلاته. طبعا الباسز ممكن تكون عندنا نوعين من الباسز، اللي هي السينكرونايز واللي خاصه يتحكم بها من خلال الكلوك بالس، والنوع الثاني اللي قلنا اللي هي السينكرونايز اللي لا تعتمد على الكلوك بالس في السيجنالز. وهناك من ضمنها اللي هي الاكنولوجمنت اللي تكلمنا عليه في السلايد السابق، واللي هو يعطي للمعالج انه البيانات هذه قد وصلت، او اذا لم يصل هذا السيجنال يعني ان البيانات لم تصل بعد. هذا النوع المثال للسيجنال اللي هو سينكرونايز ميموري ريد كيف يتم فيها. طبعا في عندنا معنا ثلاثه من الازمان T1 والT2 والT3. هذا الكلوك اللي هي تبدا من حاله الزيرو الى ال1، هذا نعتبره دوره تايم T1، وايضا تنتهي في هنا، ثم بعد ذلك تبدا الدوره الاخرى اللي هي تبدا هنا تنتهي هنا، ثم يبدا الدور الثالث وهكذا، والرابع وخامسه وهكذا. طبعا في التي 1 يحدث عمليه اللي هي انشاليزيشن، انها تقرا الادرس وايضا الميموري انديكيتورز اللي هو السيجنالز اللي جاي من المعالج. ثم بعد ذلك في التايم 2 اللي هو هذا التايم يتم في هذا الوقت بدايه التحضير طبعا، او بدايه عمليه وضع البيانات في الباسز. ثم بعد ذلك الداتا يبدا يقراها المعالج من فين؟ من الباسز. هذا في السيجنال الثالث يتم عمليه قراءه البيانات من الباسز من خلال المعالج. طيب بالنسبه للنوع الثاني من الباسز اللي هو الغير متزامنه، الاسينكرونايز ميموري ريد رايت، وهذا طبعا هنشوف كيف يتم عمليه الكتابه للبيانات في داخل الذاكره عندما تنتقل البيانات من المعالج الى الذاكره. طبعا هنا المعالج يضع حاله الستاتس اللي هي السيجنالز الخاصه بالحاله واللي توضح انه المعالج الان يرسل. طبعا هنا لابد يكون في بعض الخطوط الخاصه بهذه السيجنالز،
وأيضا خطوط خاصة بالعناوين اللي بترسل فيها العنوان المطلوب الكتابة فيه في الذاكرة، ثم أيضا الداتا اللي بتشتي ترسلها، وهتكون أيضا موضوعها الباصص. طبعا المعالج أيضا يرسل هنا في هذه الحالة طالما كتابة يرسل سيجنال الكتابة والذي بيكون فعال في حالة الزيرو، يعني في هذه الحالة اللي بيتم فيها عملية بداية كتابة البيانات. طبعا مع نلاحظ أنه في هذه المرحلة حالة الهبوط، في هذه المرحلة لا يتم القراءة، وأيضا ولا يتم في حالة الصعود. إنما طبعا تتم في بداية هذه النقطة، تبدأ هنا هذه عملية قراءة البيانات الصحيحة. طبعا في أثناء العملية هذه يتم إرسال بداية السيجنال، يرسل السيجنال طبعا حتى إذا تم انتهاء يبدأ أن يستقبل المعالج هذا السيجنال، بحيث يأكد له أنه هذا أيضا فعال في حالة الزيرو، أنه البيانات وصلت إلى الموقع الذي رسل له البيانات. وطبعا هنا نلاحظ انه ما فيش عندنا كلها تعتمد على الباصز، تعتمد على الكنولوجمنت، لا تعتمد على الكلوك بلس، هذا النوع من الباصز. هذه السيجنالز الخاصة بإيش زي ما قلنا، اللي هي خاصة جاي من البروسيسور، وهذا سيجنال آخر جاي من الميموري اللي هي الأكنولوجمنت. طبعا بالنسبة للباصز في التراديشنال اللي هي الباصز القديمة اللي قلنا اللي هي بعضها قد انقرض، التراديشنال اللي هي الآيزا، وهذا الباصز يعتبر من الباصز البطيئة، وممكن كان يستخدم في أي نوع من أنواع الديفايسز الانبوت اوتبوت ديفايسز، وسرعته تقريبا 10 ميجا بت بير سكند، 10 ميجا بت بير سكند، هذا النوع التقليدي. أما النوع الآخر اللي هو المودرن أو الهاي برفورمانس حيكون مثل البي سي اي، بيكون طبعا سرعة البيانات أو سرعة النقل فيه تصل إلى 100 ميجا بت بير سكند، وهذا النوع زي البي سي اي، وممكن تربط في اي نوع من انواع، خاصه عند نقل مثلا كارت الشبكه، عند نقل البيانات ممكن تربط في كارت الشبكه. هذه الباصز يتم التحكم فيها في داخل المذر بورد من خلال وحدتين، اللي هي وحدات اللي هي الكنترولرز، السيستم كنترولرز نورث بريدج والساوث بريدج. طبعا هذه لها اختصاصات معينة، وهذه أيضا لها اختصاصات معينة. طبعا ممكن نشوف هذا النوع موجود هنا على الماذر بورد، هذا النوع اللي نسميه النورث بريدج، وهذا الكنترولر الخاص بالتحكم بالنورث بريدج اللي يتحكم بأشياء معينة سنذكرها الآن. وأيضا النوع الآخر اللي هي نسموه ساوث بريدج، واللي يتحكم بالباصز المرتبطة بالانبوت اوتبوت ديفايسز. طبعا لاحظ هنا أنه الباصز اللي بيرتبط بالتحكم اللي بيتحكم بها الباصز هذه الوحده الكنترولر، بيكون هي عباره عن الاي جي بي باص اللي هي جايه من الفيديو الخاص بالفيديو، وايضا الباص الخاص بالميموري، وايضا الفرونت سايد باص. هذه الباصز اللي بيتحكم فيها النورث بريدج كنترولر، الكنترول الشماليه. ثم النوع الاخر ولا الوحده الاخرى الكنترول الاخر يتحكم بالباصز اللي ترتبط بالاوتبوت اوتبوت ديفايسز، مثل الايزا ايضا البي سي اي، ايضا اليو اس بي الخاص ايضا بالهارد ديسك. كل هذه الباصز المرتبطه بالانبوت اوتبوت يتحكم فيها اللي هي الساوث بريدج كنترولر. طبعا ناخذ على سبيل المثال البي سي اي. طبعا اذا اراد واحد يعمل مثلا خاصه طلاب الهندسه او بعض الطلاب اللي يحتاجوا قد يعمل كارت مثلا للكمبيوتر، فلازم يعرف المنافذ والباصز هذه كيف تتكون، ايش السيجنالز الموجوده فيها عشان يقدر يربطها بشكل صح. فطبعا هذا انترلايزد تو بابليك دومينز اللي انتجته انتل، وبيكون البيانات عرضها 32 او 64 بيت اللي خاصه بالعناوين او البيانات. وطبعا هناك عندنا 49 مانداتوري لاينز، وهذه العناوين اللي هي تعتبر الزاميه وخاصه بالتحكم، سنتكلمها في السلايد التالي. طبعا لاحظ انه هنا يعني كم ممكن معدل النقل في هذا النوع من البي سي اي من الناقلات.
اذا كان عرضه طبعا هو بيكون على نوعين، يا اما 64 او 32. ال 64 حنضربها طبعا في سرعه المعدل، سرعه الباص اللي هي 66 ميجا هرتز، فبيطلع لنا كم سرعه المعدل النقل، اللي هي ممكن نحسبها طبعا هنا بالميجا بايت بير سكند او بالجيجا بيت بير سكند. طبعا هذه يمكن تعمل عمليه تعديل، هنا عشان تطلعها بيطلع لك اول شيء بالميجا بيت، هنا بيطلع لك بالميجا بيت، هتقسمها على 8 يطلع لك بالميجا بيت، او هذا النقطه ممكن تقسمها على 1024 يطلع لك بالجيجا بيت بير سكند. بالنسبه للسينكرونايز ممكن يكون في طبعا الريد باس اون رايسنج، في ايضا سيجنال خاصه بهذا النوع، وايضا الموديفايد باس اون فالينج كلوك. ايضا هناك عند زي ما قلنا المانداتوري لاينز، اللي هي ممكن تتكون من الانواع التاليه، اللي هي السيستم لاينز، وهذه تتضمن الكلوك وايضا الريسيت، وايضا العناوين والبيانات بتكون عباره ممكن تكون 32 لاينز او حسب نوع الباسز، او 64 طبعا، وبيكون بالتبادل مالتيبلكسرز اللي يتحكم فيها، انه بيكون يا اما بيانات او عناوين. ايضا خطوط خاصه بالانتربس، وايضا خطوط خاصه بالتصحيح او مدى صحه البيانات الفاليديشن، وايضا الخاص بالانترفيس كنترول بيكون يعمل عمليه الانيبلنج لعمليه المالتيبلكسنج، اللي هي بتعطينا التحكم هل هو بيانات ام عناوين. وايضا خطوط خاصه بالاربيتريشنز اللي يتحكم بالاولويات للكروت الموجوده على هذه الانواع من الباصز. اضافه الى ذلك النوع الاخر او اخر نوع من هذه الانواع الايرور لاينز، وهي اللي بتعطي معلومات عن الاخطاء اللي ممكن حدثت اثناء نقل البيانات. وهناك ايضا بعض الخطوط الاوبشنز او الاختياريه الاخرى تكون موجوده بشكل كثير. اتمنى انكم تكونوا قد استفدتم من هذه المحاضرة، وإلى اللقاء في محاضرة قادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.